بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير ان شاء الله. النهارده يا حبايبي انا هعمل لكم يعني شرح مبسط كده يا حبايبي عن برنامج خلط الالوان، هو كولر ميكسر. البرنامج ده ممتاز جدا. هنا يا حبايبي ده انا دلوقتي بدات ان انا بحمله، ان شاء الله هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف عشان لو حد حابب يحمله. اديته تحميل من هنا كده يا حبايبي، وهو بدأ ينزل معايا اهوت عندي في الملفات. مجرد ان هو هيحمل يا حبايبي هفتحه معاكم وهنشوفه دلوقتي خطوة بخطوة. البرنامج ده طبعا ممتاز يا حبايبي لان هو عبارة عن ميكس كده للالوان، تقدري تطلعي من خلاله اي لون انت حباه او اي لون غريب عنك انت مش عارفة تجيبي الدرجة بتاعته، فبتقدري من خلال البرنامج ده تعرفي الدرجات بتاعة اللون وتعرفي التركيبة بتاعته عبارة عن ايه بالظبط. كده البرنامج بتاعي فتح زي ما انتم شايفين كده حبايبي، وهنا الايقونات اللي معانا دول معايا هنا دول 6 ايقونات. اول واحدة اللي هي ميكس دي حبايبي اللي هو خلط او مزج الالوان. طبعا بتختاري اي لون تحبيه، وتقدري بقى ايه تشوفيه هو عبارة عن ايه. يعني هنا دلوقتي انا كده طبعا بعد ما ضغطنا على الايقونة حبايبي فتح معايا الالوان ديت، هقدر اختار اللون اللي انا عايزاه. فانا زي ما انتم شايفيني كده جيت على اللون الاحمر، هشوف دلوقتي التركيب بتاعه عبارة عن ايه. اي لون بتحبيه، هنا برضو وقفت على الفوشيا اهوت، اي لون بتحبيه هتقدري انت تجيبي الدرجة بتاعته بالظبط. انا حبيت اشرح لكم طبعا يا حبايبي على البرنامج ده لان ده بالفعل حصل معايا. كنت شايفة لون جدار حائط يعني عاجبني جدا والدرجة بتاعته كانت عجباني. فطبعا سألت النقاش اللي كان بيعملها، قال لي ايه ده سر الصنعة وكده، وانا بحب اعمل حاجتي بايديا يعني، فانا هحتاج ان انا اعمل اللون ده عندي. وانا ببحث كده عجبني البرنامج وعملت منه يعني حاجات كتير، وقدرت اطلع منه نسب الوان كتير. فانا حبيت ان انا افيدكم برضو، ان حد يعني لو محتاج بيدهن او بيعمل حاجة يستفيد منه. اي لون زي ما انتم شايفين كده حبايبي، بصوا جاب لنا النسب بتاعته بالظبط. يعني اللون اللي انا اخترته اللي هو درجة الموف ده واخد 59% فوشيا، و16% ازرق، و24% اسود. زي ما انتم شايفين كده حبايبي، انا بحدد لكم برضو بالاسهم على الالوان اهيت، ودرجة اللون طالعة معايا اهيت. وفي نفس الوقت يعني طالع لي الكود بتاعها. لو انت هتجيبيه مثلا من محل البوهي او الالوان او الكلام ده هتجيبي معاك الدرجة. بصوا بقى بتحكم فيها اهوت، يعني لو زودت الازرق زي ما انتم شايفين كده حبايبي اللون اتغير معايا تماما. الفوشيا قللتها شوية اللون اتغير معايا تماما. بتقدري من خلال الميكس دوت تحددي اللون، درجة اللون اللي انت عايزاه. اي لون تختاريه تقدري ان انت تنفذيه بالفعل بنفس الدرجات الايه المئوية اللي موجودة دي. بتزودي شوية في الابيض والكلام ده درجة اللون بيفتحها معاك. وطبعا النسب كلها هنا يا حبايبي باينه اهيت. هناخد تاني ايقونه كده يا حبايبي اللي هي ان ميكس دي اللي هي تحليل الالوان الموجوده معانا. طبعا اي لون هتجيبيه انت عايزه تحلليه تعرفي اللون ده واخد ايه على ايه على ايه. زي ما انتوا كده شايفين يا حبايبي، جبت اللون اللي هو دوت، طلع لي النسب برضو بتاعته. بتقدري تحددي اللون كده بتقف على ايقونه اللي انت عايزاها، وبعد كده بتفتح معاكي وتجيب لك النسب. عندنا هنا اساسي اللون اللي هو اللبني الفاتح، واساسي اللي هو الازرق والابيض، وديت النسب بتاعتهم زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. طبعا هنزود بقى في الالوان شويه زي ما انتم شايفين كده. عايزه تغيري لون درجه اللون بصوا زي ما انتم شايفينها كده يا حبايبي بتتغير معانا. تقدري من خلال البرنامج دوت اي لون انت حباه وما كنتيش مثلا عارفه ان انت تنفذيه او تعرفي هو بيجي منين، هتقدري من خلال البرنامج تقدري تشوفي النسبه اللي انت عايزاها بالظبط ودرجه اللون اللي انت عايزاه بالظبط. النسب اهي يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كل نسبة لون بتطلع. لو زودنا حاجة اللون بيغمق، لو زودنا لون تاني اللون بيفتح، على حسب الدرجة. انت بقى بتتحكمي على حسب اللون اللي انت عايزاه. الايقونة التالتة دي يا حبايبي متخصصة في تحويل اللون.
بتحولي اللون. والايقونة الرابعة اللي هي التقاط اللون. بصوا هنا يا حبايبي دي كلها الوان موجودة معانا هنا في البرنامج، وكلها موجودة بالاكواد بتاعتها، يعني كل لون واخد الكود بتاعه اللي هو الرقم بتاعه. درجات البنيات، درجات الرصاصي، كل اي. بصي انا هنا بحدد لكم على ايه درجة اللي هو اللون البني ده. وحبايبي هنشوفه دلوقتي مع بعض عشان نشوف النسب بتاعته. اول ما بتضغطي عليها كده بيبان معاكي، بيفتح معاكي. هنا البني ده بقى واخد درجات ايه، واخد اصفر واحمر وابيض، وواخد 50% اسود. يعني يعتبر هنا اللون الاساسي فيه اللون الاسود نص الكمية، الاصفر 14.5%، الاحمر 17.3%، الابيض 18.4%. دي كده بالظبط الدرجات معايا. طبعا بصوا مكتبة الوان بحالها موجودة هنا زي ما احنا شايفينها كده، في الوان غوامق فواتح زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. بصوا نسبة الوان قد ايه. تقدري اي لون، يعني مثلا انا عاجبني اي لون من هنا وعايزة انفذه، هشاور عليه هيتفتح معايا، هعرف النسب بتاعة اللون. هنا يا حبايبي انا ضغطت على الالوان ديت اللي هما الاخرانيين كده معانا في الايقونتين الاخرانيين، فهو بيقول لي شراء. انت طبعا لو حابه ان انت تشتري الايقونات ده عشان تفتح معاكي هتشتريها عادي. فانا رجعت ان طبعا انا مش محتاجاهم. انا طبعا انا هشتغل باول ايقونه خالص اللي هي الميكس او اون ميكس. هنا اللون ده يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كده، اللون اللي انا اخترته قريب شويه من اللون الطوبي، واخد فوشيا واحمر وابيض، والثلاث الوان دول اساسي فيه. طبعا بتزودي اي لون بتبصي تلاقي الدرجه بتغمقي معاكي، بتفتحي معاكي حسب اللون اللي انت عايزاه. ودي طبعا تطورات وحاجات كويسة متقدمة، مش زي الاول كانت هي الوان اساسية اللي احنا عارفينها. لا دلوقتي بنقدر نخلط اي الوان نجيب درجات كويسة، وطبعا التجديدات بتكون افضل كل مدى ما بيبقى في تجديدات مستمرة في الالوان وكده، بتدي بهجة للبيت وبتدي بهجة لكل حاجة. دي برضو كده يا حبايبي مكتبة الوان اللي هي الايقونة اللي هي رقم 5 معانا في الايقونات اللي هي إيه انا وريتها لكم في اول الفيديو، اللي هي الاساسي في البرنامج. هنا كل ايقونة حبايبي عليها الكود بتاعها، كود اللون اللي انت تقدري من خلاله ان انت لو حابة تشتريه من اي مكان هتطلبي اللون. انا مثلا عايزة اللون كذا كوده كذا معروف. دي كده كلها يا حبايبي مكتبة الوان زي ما انا قلت لكم. اي لون بقى تفضلي هتشاوري عليه. مثلا انا اخترت اللون اللي هو مدي على زيتي دوت، فهنا طبعا بطلع لي النسب بتاعته زي ما انتوا شايفينها كده. فهو حبايبي البرنامج ده ممتاز جدا وكويس جدا. وشرحه طبعا بسيط. يا رب الشرح بتاع النهارده يكون عجبكم وما كنتش طولت عليكم. اسيبكم يا حبايبي في حفظ الله ورعايته. مع السلامه.